البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ الصحه لاباس؟ حتى زدت بيت نهضر. عندنا هادي غادي تشوفوا هاد الجو هكا، غادي تقولوا الليل هذا. دابا لا ماشي الليل، هادي يا البنات عليا عندنا 8:30. 8:30. شوفوا الجو كي داير، صباح الضباب، ما تشوفيش اللي حداك والضو شاعل بحال الليل. ها نتوما شوفوا، بالي هذا الجو جميل بزاف. قلت راه نشاركو مع البنات، واليوم زعما كنت بغيت نخرج حيت كاين عندنا لي سولد بداو معنا بكري. قلنا نشوفوا اش كاين، ولكن ما بان لي خرج مع الظلام هذا اللي كاين. حتى شويه شوفوا ما تشوفوش اللي قدامك، حتى تجيك 10 ولا الا دار الجو شويه. ونخرج نجيب دويره ونوريكم لي ماغازان اللي فيهم لي سولد، ونجيب انا وياكم الدرا. خصنا غير الجو مزيان، حالتو ما تشوفوش اللي قدامكم. شوفوا الجو شحال خايب، من بعيد ما تيبان لك والو، تبان لك الدنيا كحله، ما تيبان لكش البشر اللي قدامك. تقدري تضربي بهذا الله يحفظ. داكشي علاش غنجيب شويه عليا، ما قادتينا على شي كارثه على هاد الصباح. لا شفت الجو جميل ومشمس وشاعري. وانا نقول ارا نشاركو مع الفتيات. كاع ما كنت الصراحه انايا ناويه نسجل شي فيديو اليوم، غير بالي الجو زوين وانا نقول نشاركو معاكم باش تشوفوا حنا كي تنصبحوا والجو عندنا كي تيصبح.
البنات شوفوا لي الطبله هادي شحال غزاله، فيها الرويضات لتحت وكيوليو جوج. راه كاينه في كونفوراما، كانت دايره 272 دايرين فيها 70 كتبقى 83. صباح النور البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير صحه لاباس. جيت نكمل معكم تتمه الفيديو ونشارك معكم اش اللي لقيت رخيص السوق، واش اللي شريت وداكشي انا غنوريكم البنات اول مشتريات ديالي. هو هاد العلاق ديال الحوايج لقيتهم في واحد المغازان دايرين ليهم 8 ب 3 اورو ونص، فيهم فورم كور وديال الدان زوينين بزاف، عجبوني. قلت ناخذهم حيت خاصني، عندي دوك العادي تاع البلاستيك. قلت الا صدقوا زوينين هادو ما كيدرسوا، ما نعاود نرجع ناخذ منهم ونكمل الكوليكسيون. خديت هاد لاشخط، هو والبوني ديالو. خديتهم من خديت هادو ما تنضل تندور، ما عقلتش انا نشوف لكم التيكي، والله ما عقلت. كان ماغازان باش خديتهم. نشوف الاخر، سينا انا نقول لكم. خديتهم من لاال، خديتهم من لاال ديال الدراري الصغار. باش يبانوا لكم، كانوا دايرين هانتوما فيهم 70% اللي ناقصين فيهم، كانوا ب 14 اورو باش كانوا. ها هي 99 بانت لكم، تيبقاو بشي 3 اورو شي حاجه. لونسومبل هادي وزدت لونسومبل هادي في الغوز حتى هي نفس الثمن، كانت 14 وتتبقى بشي كتبقى بشي حتى هي 3 وشي حاجه. خديت هادو من اكسيون، ملي كنت نقلب عليهم صراحه هادو غير ما فيهم لا بروموسيون، لا ولا حيت اكسيون ما كيديروش لي بروموسيون، حيت انا ملي نقلب عليهم ما لقيتهمش. وانا نقول ملي لقيتهم قلت ناخذهم، حيت درت كلشي دوغي، طبله كامله دوغي، وقلت نكمل الكوليكسيون ناخذ هادو. عجبيني تحط عليهم. خديت منهم 4 تيجي الكبير والصغير ديالو. خديت واحد المغازان تاع الدراري الصغار، دخلت ليها لقيتها ديال ها هو الصاك ديالها. كيجيبوا فيها كاع لي مارك بدون استثناء، كيجيبوها بزاف تاع لي مارك وناقصين فيها الثمن، بحال دوك لي ماغازان تاع ديستوكاج ولا، ولكن تيكونوا على باز غاليين. مي لقيتهم دايرين فيها 50% تاع في كلشي في الماغازان. هادشي في لا بروميير سيمين، دابا يقدروا يكونوا داروا اكثر ما عرفتش. خديت هاد الصايه هادي 50% كامل، كاع هادشي تيبقى 50% هادي. وخديت سروال حويجات الدراري الصغار فيها زوينين، البنات تاع فرنسا يقدروا يكونوا تيعرفوها. هانتوما السروال تيبقى ب 16 اورو، ما تيبقى ب 16 اورو، الثمن ديالو الاصلي 16 اورو فيه 50%. كاع هادشي خديته بشي 45 اورو تقريبا، الوغ كو البياسه ولا جوج راه واصله 40 اورو. خديت هذا مع السروال، وخديت هذا مع هاد لا جوب تريكو. هادو كاملين ب 50%. وخديت البنات هاد الكوفري ديال لونكوم سوان فيزاج، فيه 4 تاع لي سوان. ما عرفتش يبان لكم الثمن، دايرين فيه 30%، كان ب 65 80 وناقصين فيه 30%. ما عقلتش بالضبط شحال تيبقى، لا كان ب 94 باردون، كان ب 94 وناقصين فيه موان 30%، كيبقى ب 65 هو الثمن باش كيبقى. ها هو
فيه دو كريم جوع و دو كريم مي. صراحه زوين بزاف، جربتو انايا وما ندمتش عليه. فيه دو ديال لا جورني و دو ديال لاني. هاد لا كريم هادي وهادي هما اللي كيداروا في الصباح، وهادو بجوج هما كيداروا في الليل، تاع كوريكسيون سوان، كيحيد لي طاش، انتي ريد. فيه بزاف الحوايج زوينين وتعطي لك لا لوجه. خديتو حيت انا وجهي ولا ماشي تلهيه، قلت نجربو. جربتو سيمانه عجبني وغادي نبقى ناخذو. قلتي سالي ليا نعاود نمشي الا كانت شي بروموسيون ولا شي حاجه نعاود ناخذو، حيت صراحه زوين بزاف ما ندمتش عليه. البنات اللي بغاو يجربوه يرد عليا خبار، صراحه زوين. فلوسو حلال اللي قالوا ما بقاوش فيا، حيت زوين. رد ليا بان لي الفرق في السيمانه هادي باش جربتو، حيت حليتو وجربتو السيمانه هادي باش خديتو. بان لي الفرق في وجهي، حيت وجهي كان تيصبح ليا ما عرفتش واش من لافاتيك ولا ملي كيصبح ليا بحال كحال وعيانه وفيا لي ساغن تحت من وجهي شويه. ضروري خصني ندير ديك لاك و لي طاش عندي في وجهي شويه تاع الحبوب، الا ناطلي شي حبه كيبقاو ليا لي طاش و كيصبح ليا. المهم وجهي ما عجبنيش، وملي جربته كيصبح لي وجهي بحال عرفتوا البنات فاش يصبح لك وجهك بحال راكي مرتاحه منور داير عرفتي داك ليكلا تيصبح الوجه مختلف. المهم بان لي الفرق كبير صراحه وعجبني، وحيد ليا ديطاش كانوا ليا في وجهي صراحه عجبني ما ندمتش عليه. غير هو حاجه وحده في الاول فاش كنت ندير هذوك لي كريم دو نوي، هذاك لو بتي سيروم وهذاك الكريم تحت مني فاش كنت نديرهم في الاول بحال ما عرفتش واش انا وجهي فيه حساسيه ولا عرفتش كانت ياكلوني وجهي كيبقى كياكلني كنحكو كل ساعه. ابخي ملي 3 ايام دوزت قلت نديرو جمون وبقيت نديرو كملت كمان، و 3 ايام من بعد ما بقاش ياكلني وجهي ولا عادي بحال تقلب مع لا كريم ولا ما عرفتش. المهم ما بقاش كياكلني ولا عادي وجهي. وهادو تنديرهم في لا جورني، تنديرهم الصباح تنتسنى شويه حتى نكون خارجه ولا شي حاجه الخدمه، عاد العشيه مع ديك العشيه عاد ندير الفون دو تان ديالي وهذا، وكنبقى دايرهم من الصباح الا غسلت وجهي ولا شي حاجه نعاود نديرهم. صراحه زوين ما ندمتش عليهم بالمره. اللي بغات تجربهم البنات ديال لونكوم. هاد البارفان فيها بروموسيون ولكن صراحه هادي ما خديتهاش، جاتني كادو مي تاهي فيها بروموسيون. فيرزاتش غزاله البنات، ريحتها هادي عرفتي اش بغيت نقول لكم، يا سلام. واحد الريحه فيها غزاله بزاف حمقاتني، قلت هادي غادي تبقى عندي مع لا كوليكسيون ديالي تقدر نشريها، عجباتني. مي بيان سور الا كانت فيها بروموسيون ماشي تشري بحال هادشي دائما بلا بروموسيون. المهم تبقى عندك مع لا كوليكسيون ديالك. وخديت ليا انا من كاس هذا كانوا دايرين فيه 30%، هاد النقاط الصفرين 30%، خضرين 40 والحمرين داروا فيهم 50. كان داير ما غاليش اصلا صراحه، داير 29 اورو وعاد 30%. هذا اللور ديالو وها هو القدام ديالو سامبل فيه هاد لا بتيت باش تبان لكم فوالا دي بتيت سخاص ديك لا بتيت توش ديالو، ولكن لا ماتيير زوينه. هادشي اللي عجبني انا كاع نوار تيشيرت تاع الصيف تا هو ناقصين فيه الثمن، كان ب 25 اورو 90 ودايرين فيه 40%. فيه هاد بحال السلسله هابطه هكا. هذا ما كان البنات، بغيت نشارك معكم داكشي اللي خزيت. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، ونقول لكم الى الفيديو المقبل ان شاء الله. تهلاو ليا.